بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم هذا آخر يوم من شهر رمضان، وأحسنت إلينا فأعنتنا على أداء ما افترضت علينا من صيام شهرك شهر رمضان. اللهم اختمه لنا بالسعادة والرحمة والمغفرة. اللهم أعطني رزق الواسع الكثير الكثير الطيب الذي لا حساب فيه وأعطني بركة والفوز بالجنة والعتق من النار. اللهم أهله علينا بأفضل الخير والبركة والسرور علي وعلى أهلي ووالدي وذريتي، فأعوذ بوجهك الكريم وكلمتك التامة أن تغيب الشمس من هذا اليوم أو يطلع الفجر من هذه الليلة إن كان بقي علي ذنب لم تغفره لي. اللهم فتقبله منا بأحسن قبولك وتجاوزك وعفوك وغفرانك، وأن تجعلني برحمتك ممن خرت له ليلة القدر وجعلتها له خيرا من 1000 شهر وفي أعظم الأجر وكرائم الذخر. الحمد لله الذي أعاننا على صيام هذا الشهر وقيامه حتى بلغني آخر ليلة منه. اللهم ارزقني العود فيه ثم العود فيه برحمتك